اهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهاتي. انا معاكم لينا، والفيديو النهارده من سلسله فيديوهات الفسح في الساحل. الفيديو النهارده بتاعنا في المارينا في مراسي. انا خصصته للمارينا لوحدها علشان كنت عامله قبل كده فيديو لمراسي بالكامل، لكن المارينا دي لوحدها عايزه فيديو من كتر جمالها ومن كتر شياكتها وقد ايه مكان جميل جميل جميل، بشهاده ناس سافروا بره كتير، من احلى الماريناس في العالم كله، وهي تعتبر من اكبر الماريناس في الميدل ايست. تابعوا معايا الفيديو للاخر وهقول لكم معلومات كتيره عنها والحاجات الجميله فيها، ونشوف مع بعض قد ايه في حاجات جميله عندنا في مصر وفي الساحل. وبس ما تنسوش قبل ما نكمل الفيديو مع بعض تعملوا لي لايك للفيديو، ولو لسه ما اشتركتوش في القناه انزلوا دلوقتي حالا دوسوا على زرار اشتراك وفعلوا زرار الجرس جنبه عشان يوصلكوا كل فيديوهاتي وريفيوهاتي. كنت في مراسي ورحت المارينا هناك، انبهرت بجمال المارينا وخصوصا بالليل، الإضاءة والديزاين وكل حاجة فيها. هندخل مع بعض مراسي. كنت عملت لكم فيديو عليها قبل كده، هسيبه لكم في اخر الفيديو هنا عشان لو حابين تشوفوه، وكمان في فيديو للفسح في الساحل فور فري، الفسح في مراسي بوريوم فور فري برضو هسيبه لكم في اخر الفيديو هنا. ان شاء الله يعجبكم وتشوفوه. هنا احنا كنا داخلين من البوابة بتاعت مراسي، وطبعا دخول مراسي نفسها بيبقى لازم باس. الباس ده بيبقى موجود يا اما مع الاونرز اللي هم ملاك الوحدات في مراسي، او المستاجرين اللي بيبقى الاونر مديهم الباس، وده اللي بيدخلوا بيه من مراسي. وبرضو الاونرز يقدروا يبعتوا QR كود لو حد هيزورهم. QR كود بيبقى بيتبعت على الموبايل، تقدروا انكم تدخلوا بيه من البوابة، بتوروه للسيكوريتي اللي على البوابة وبتدخلوا بيه عادي. شايفين بقى مراسي وجمالها والعربيات الفظيعة اللي فيها. وداخلين احنا هنا على المارينا في مراسي، خصصت لها فيديو لوحدها لان هي بجد لوحدها. بصوا لوحة فنية عملها فنان بجد، تحفة تحفة تحفة، كل حاجة فيها تحفة. حتى المحلات مش الحاجات العادية، لا، في يعني منقيين المحلات بكواليتي معينة، بحيث يعني كواليتي المحلات ما تقلش عن الليفل العالي. يعني انتوا لو بصيتوا على كل محل، لا مش المحلات العادية، ده الحاجات الشيك الاليجنت بس. ودي اهي بقى الدخله بتاعه المارينا. بصوا قد ايه جميله، والناس راكنه اليخوت بتاعتها. عايزه اقول لكم بالليل الانوار تحفه. المارينا دي نفسها متنوره بانوار بطريقه ديزايند بجد، فعلا فنان عامل لوحه فنيه. وكمان طبعا اليخوت وهي فيها ومنوره واصحابها موجودين فيها، بجد جو جميل مش هتشوفوه غير في المكان ده بس. زي ما انتوا شايفين المارينا بيبقى كلها محلات وكلها كافيهات وريستورانتس، بجد إليجنت في كل حاجة. يعني بصوا البلاط نفسه ديزايند بطريقة حلوة، الإضاءة، الجزء اللي في المية ده اللي هو الجزء الكونكريت اللي في المية ده. كنت شفت لقاء لرجل الأعمال محمد العبار اللي عامل المشروع ده، هو مش مصري وعامل المشروع ده، وكان بيتكلم على ان المارينا دي في مراسي دي من احسن الماريناس في العالم كله. قعد يتكلم ان في ماريناس كتيرة قوي في العالم عادي، لكن المارينا بتاعت مراسي الإضاءة اللي فيها والماتيريالز المستخدمة فيها، كان بيتكلم على جزء الكونكريت ده اللي في المية، والمساحة دي الكبيرة بتاعته دي مش موجودة في أي حتة في العالم غير في مارينا مراسي في الساحل في مصر. قد ايه انا لما اتفرجت على اللقاء بتاع رجل الاعمال محمد العبار اللي عامل المشروع ده، بيتكلم على جمال مصر وجمال الساحل، وقد ايه انه لما جاء انبهر بيها وقال ان ازاي مصر بضخامتها وبحجمها ده ما يبقاش فيها مشروع مارينا زي مدن كتيرة اصغر بكتير جدا من مصر، وانها عندها ماريناس زي ايطاليا وكرواتيا والبانيا واليونان، وازاي ان مصر بالحجم ده وبالاماكن السياحيه الحلوه دي ما يبقاش فيها مشروع زي ده. ووضح ان في ناس كتيره في بلاد جنبنا عندهم يخوت بيبقوا حابين ان هم ييجوا مصر، بلاد جنبنا زي اليونان وكده، فيحبوا ييجوا مصر، فليه ما يعملش في مصر مارينا
من احسن الماريناز في العالم كله، من اكبر الماريناز في الميدل ايست. واكد ان جمال المارينا ده بيرجع لكذا عنصر مش موجودين في ماريناز كتير. قال ان من السهل ان الواحد عادي يعمل مارينا، لكن مش من السهل انه يطلعها بالجمال ده وانها تجذب الناس بالطريقة دي. وزي ما قلنا الكذا عنصر دول ان المارينا طلعت باللوحة الفنية الجميلة دي، هي التركيز على الإضاءة وجودة الإضاءة ونوعية الإضاءة وجودة التشطيب وجودة الديزاين وجودة تنقية كواليتي المحلات اللي موجودة وكواليتي الريستورانتس الموجودة. فمفكرين في كل حاجة بحيث تطلع لوحة فنية كده. انا حبيت اصورها لكم الصبح علشان كل حاجة بس تبقى باينة، لكن في بالليل اجمل بكتير جدا جدا جدا. وعايزة اقول لكم ان لون البحر اللي ظهر لكم يعني على الحقيقة اجمل بكتير جدا، لونه تركواز كده ومع الإضاءة مدي جمال غير طبيعي. زي ما انتوا شايفين دي اليخوت اللي موجودة، وكان بالليل كمان في يخوت أكتر وأشيك وأكبر. والقعدة في الريستورانتس والكافيهات اللي على المارينا بجد بجد تفتح النفس. بتبقوا قاعدين أو بتتمشوا وفي يعني صوت ميوزك كده في الجو جميل مع نسمة الصيف. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. شوفوا الجمال قد ايه المكان جميل بجد. حبيت اصوره لكم ونشوف مع بعض الجمال اللي موجود في مصر وموجود في الساحل. والكافيهات كل كافيه بشكل معين، في منهم اللي بيبقى كنب وفي منهم اللي بيبقى كراسي. بصوا الديتيلز والحاجات اللي موجودة في المكان بتعلي قيمة المكان وبتعلي قيمة المارينا. بجد المكان بالليل وهم، انا يعني مهما وصفت لكم مش هتتخيلوا جمال المكان بالليل. واليخوت بقى وموديلاتها اشكال والوان. وده في زي طريق كده او زي بريدج كده بيعدي فوق البحر الساحل، وتقدروا تطلعوا فيه وتتصوروا فيه. زي ما انتوا شايفين التصوير هناك تحفة جدا جدا. رحنا اليوم ده كان في حفلة عمرو دياب في الساحل، وكانت مراسي زحمة بطريقة غير طبيعية، وشوفنا بقى فنانين وكده، وكان نفسي اصور لكم والله، بس بالليل كان التصوير مش باين خالص. وما تنسوش تشوفوا فيديو الفسح في الساحل اللي تقدروا تروحوها فور فري لو ما عندكوش نايت لايف في المكان اللي انتم موجودين فيه. اماكن جميلة جدا جدا في الساحل. هسيب لكم الفيديو في اخر الفيديو ده. زي ما انتم شايفين وقلت لكم كواليتي المحلات بجد، يعني مش اي محلات موجودة هناك في المارينا. بجد المحلات الليفل العالي الراقي الشيك الاليجنت. بجد هتتمشوا هتحسوا ان مش هقولكم ان بره، لا احنا في مصر، ومصر كده يا جماعة. وشوفوا العربيات اللي هناك، انا يعني صراحة كنت مبهورة جدا بموديلات العربيات اللي موجودة. ففي كام عربية كده صورتها، حبيت برضو احطها في الفيديو. ويا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش ضروري تعملوا لي لايك للفيديو، ولو لسه ما اشتركتوش في القناه انزلوا دلوقتي حالا دوسوا على زرار اشتراك وفعلوا زرار الجرس اللي جنبه عشان يوصلكم كل فيديوهاتي وريفيوهاتي. اشوفكم ان شاء الله.